FM. الكلمة ليك. احلام، مرحبا. عسلامة. احلام الساعه، مرحبا بك، وعندك فكرة على اللعبة ولا سؤال direct؟ عندي فكرة. ديما تسمعنا؟ اي، ديما نسمع Cap FM. هلا، سؤال سهل سهل برشا، نسألوك سؤال، الفنان يعاونك ويهدي لك ال cadeau. احكي لنا روحك شوية احلام. اسمي احلام، نعيش في نابل، ما عنديش برشا من اللي جيت في نابل. فين كنت قبل نابل؟ في المهدية. في المهدية، مرحبا. جابتني ظروف لهنا نابل. قداش العمر احلام؟ احلام اقعد معنا، هاو التليفون حضر، خلينا نشوف شكون الفنان. قاعد يسوني هكا ولا قاعد يسوني؟ قداش شكون الفنان اللي باش يكون معنا اليوم في المباشر على راديو Cap FM باش يعاون احلام، 26 سنة؟ التليفون. من نابل. هشام، مرحبا. اهلا وسهلا بك، مرحبا بك. مرحبا بك، معك غازي دويري ونزار مرزوق من راديو Cap FM. اهلا، شرفتونا ومرحبا، ونحيي كل مستمعين راديو Cap FM. هشام، شنو احوالك؟ لاباس، وفما حاجات جديدة ان شاء الله تسمعوها قريبا عن هشام نقاتي. هشام، مادام نقولوا هشام نقاتي نقولوا الجو ونقولوا الاغنية التحفون انا ثم اغنية تعجبني برشا هشام. املو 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 العب جمنو املو املو، يلا نبداو في الجو. voilà، انت تغني كي تاخذ طابع المغربي كيما بابا صالح كيما املو تعمل حاجة باهيه. est-ce que جديد في ال rythme هذاك ولا؟ جديد في ال rythme هذاك، اسمع. حبيبي حبيبي محلى زينو، وحبيبي حبيبي محلى نظرة عين عين. لا لا، حافلة ديما. حلوة ياسر، كلمات والحان حلمي الرقيق وتوزيع نعمان الشعري. نعمان الشعري، نعمان عمل في بالك، نعمان الشعري عمل فرقة اليوم موسيقية مع انه باش يخدم مع نور مهنا هكا ولا؟ في بالك؟ ما في بالكش؟ بسكوت والله ما في بالي. اليوم هذا. سمعتها. به، مرحبا بك هشام، معنا احلام 26 سنة من نابل، femme de ménage، وباش نسالوها سؤال برشا. نتشرفوا بها. نسالوها سؤال سهل برشا وانت تعاونها في الاجابه. يلا احلام، ناجحة على طول ان شاء الله. احلام. ان شاء الله، عايشك. احلام، تفهم في الموسيقى التونسية ولا؟ اي اكيد. حتى ما تفهمش، هشام تبارك الله فنان. هشام، كمل كلمات الأغنية التالية، وهي صعيبة برشا الأغنية. صعيبة ياسر صعيبة. عرضوني زوز سبايا. أمان ما يجاوب حد لما نكمل أنا السؤال. عرضوني زوز سبايا، واحدة في نار والأخرى شمعة نساية، شمعة طفاية، ولا شمعة ضواية؟ خذوا الوقت، خذوا الوقت. خذوا الوقت في عقلكم. عرضوني زوز سبايا، واحدة في نار والأخرى شمعة ضوايا. voilà، أحلام ما تعبتش برشا أحلام. هشام ديما حاضر. هشام الساعة لابس lunettes الكحلة ولا توا؟ ال lunettes الكحلة لابسها توا ولا؟ خاطر نعرفها ديما raccord. كأنك معايا. alors الاجابة صحيحه. Voilà احلام، هشام نقاتي تنجم تهدي الاحلام 26 سنة femme de ménage من نابل بين 50 دينار فما اكثر، قداش يكون ال cadeau بتاعك؟ انا باش نهدي لها 200 دينار. 200 دينار من هشام نقاتي ليك يا احلام. مبروك احلام. مبروك مبروك يا احلام. والله على الراس، على الراس. ان شاء الله ماذا بينا نعاونها اكثر زاد. 100 دينار ليك يا احلام. باهي يا احلام، 100 دينار. يعيشك. مبروك عليك. لا شكرا ليك احلام. Cap FM. الكلمة ليك.